الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هلة روايح العيد وكحك العيد ونواعم العيد، كل سنة وانتم طيبين وعيد مبارك علينا وعليكم إن شاء الله. السؤال اللي بيحيرنا كل سنة، هنعمل الكحك على البارد ولا على السخن؟ عايزة أقول لكم إن الاتنين أحسن من بعض إن شاء الله، كل واحد له طريقة وكل واحد اللي بيريحه يعمله. أنا عن نفسي بحب الكحك اللي الطريقة بتاعته تكون على البارد، بتكون أسهل وأسرع وكمان أخف على المعدة. هعمل معاكم النهاردة الكحك بطريقة جديدة سهلة وسريعة، هتخليكي لو انت ما عملتيش الكحك لسه هتتشجعي وتقومي تعمليه على طول إن شاء الله. هقولك على المكونات والطريقة اللي تخلي معاكي الكحك ناعم بيدوب زي ما انت شايفة كده، والنقشة بتاعته كمان تكون ظاهرة وما بتروحش معاكي. دايما بقول ان الوصفة مش عبارة بس عن مكونات وخلاص، الوصفة عبارة عن خطوات كده تعمليها صح تنجح معاكي الوصفة 100%. نبدأ بسم الله ونقول المكونات معانا. هعمل معايا النهاردة 500 جرام من الدقيق، و275 جرام سمنة باردة، و50 جرام سكر بودر، و50 مل مية يعني ربع كوباية، وربع معلقة صغيرة ممسوحة من الخميرة الفورية، ونص معلقة صغيرة برضو ممسوحة من البيكنج باودر. ومعايا كمان معلقة كبيرة من السمسم، ومعلقة ونص معلقة صغيرة من المحلب. ولو عايزة تستبدليها بنص معلقة من ريحة الكحك مفيش أي مشكلة. أنا عايزة أقولك إن السمسم المحمص اللي انت بتحطيه على الكحك ده بيغنيك عن أي روايح بتحطيها للكحك، ممكن ما تحطيش ريحة كحك ولا محلب ولا أي حاجة وتستغنى عن كل ده بالمعلقة معلقة السمسم المحمص. معايا كمان ربع معلقة صغيرة من الفانيليا، ورشة صغيرة من الملح تقريبا 1 جرام. بخلط كل المكونات الجافة كده مع بعضها. وعايزة أوريكي إن السمنة بتاعتي باردة مطلعاها من التلاجة. بتاخدي السمنة بتاعتك بتعيريها أو بتوزنيها وبتحطيها في التلاجة زي ما انت شايفة كده، وما تطلعهاش غير بعد ما تجهزي كل المكونات بتاعتك، علشان السمنة البلد زي ما انتوا عارفين بتسيح بسرعة. لو انت طلعتيها وسبتها في المطبخ دقايق بتلاقيها فكت معاكي، فيفضل ان انت تطلعيها أول ما تيجي تستخدميها على طول. حطيت السمنة في العجان بعد ما فتتها شوية بالمعلقة كده علشان تسهل شوية على العجان، وحطيت الدقيق والمكونات كلها مع بعضها مرة واحدة كده في العجان. لكن لو انت هتستخدمي المضرب الكهرباء بقولك تحطي الأول السكر مع السمنة وتضربيهم شوية لحد ما تبقى السمنة كريمية كده، وبعدها بتحطي بقية المكونات. لكن لو انت هتستخدمي العجان زي ما انا هعمل في الفيديو دلوقتي بتحطي السمنة مع الدقيق وكل المكونات مع بعضها. ما شاء الله الطريقة دي سهلة جدا، ومفيش فرق ان انت تضربي ده وده، ان شاء الله النتيجة بتطلع واحدة بإذن الله. حطيت المكونات كده كلها مع بعضها وببدأ عملية البث، ودي أهم مرحلة لازم تديها وقتها، تاخد وقتها المظبوط علشان الكحك بتاعك يطلع معاكي مظبوط وناعم ويشققش منك في الفرن. أول مرحلة بتبدأ كده الدقيق مع السمنة بيعمل كده زي الرمل. وتاني مرحلة العجينة بتاعتك بتبدأ تلم شوية، برضو ما نبقاش برضو ما نستعجلش عليها، لازم نسيبها لحد ما القوام اللي انا هوريهولك في الفيديو بعد شوية. هسيبها كده على جنب تاخد وقتها. وهجهز المكسرات معايا 300 جرام من المكسرات المشكلة، 100 جرام بندق و100 جرام عين جمل و100 جرام من اللوز. المكسرات دي انا محمصاها كده 3/4 تحميص، يعني مش محمصاها تحميص كامل، ما بحبش احطها في الكحك وهي نية. حمصتها شوية وببدأ أدقها كده بالشاكوش أو بأي مدق عندك كده، علشان أنا عايزاها تكون خشنة، مش عايزة أضربها في الكبة عشان ما تنعمش. شايفة المكسرات بتاعتي خشنة زي ما هي كده، القطعة أنا عايزاها سليمة كده. وهقولك هنعمل إيه في المكسرات دي. شايفين المرحلة اللي احنا وصلنا لها في الوقت ده، المرحلة بتاعة البس ما شاء الله جميلة جدا. هسيبها برضو كمان شوية، عايزاها توصل لمرحلة ان هي تبقى بتلزق في ايديك زي عجينة البسكوت، بتبقى بتلزق في ايديك. هسيبها كمان شوية. وطبعا في المرحلة اللي هي بتاعة البس دي بتبدأي يعني كل دقيقتين 3 كده بتقشطي الجوانب بتاعة العجان بتاعتك عشان تتأكدي ان كل السمنة والدقيق اختلطوا مع بعض. وقفت العجان ولميت العجين بتاعي بعد ما وصلت للمرحلة اللي انت شفتها في الفيديو دي، اللي هي مرحلة التلزيق زي ما بقولك بتلزق العجينة في ايديكي جدا. وحطيت 50 ملي من المية، ما تكتريش اكتر من كده خالص، مية 50 ملي يعني تقريبا ربع كوباية من المية، مية عادية خالص من الحنفية، ما تكونش ساقعة ولا سخنة علشان الخميرة برضو تشتغل معاكي. وبتبدأي في المرحلة دي مفيش عجن خالص، يا دوب بتلمي العجينة بس بالمية، يعني مجرد ثواني بالعجان. وبتبدأي كمان
تلمها كده بايديكي بعد ما بتخلصي توقفي العجان. لو بلغت في العجن بتاع الكحك بعد ما بتحطي السوائل بتاعتك الكحك بتاعك هيطلع معاكي ناشف مش ناعم. يعني خدي بالك من الخطوة دي ضروري جدا، ما تعجنيش خالص خالص. مجرد ثواني بس تلم العجين. بتاخدي قطعة كده صغيرة من العجين وتلفيها كده في ايديكي، ما شاء الله العجينة معاكي ما شاء الله جميلة جدا جدا. شايفين ما شاء الله العجينة جميلة والنقشة فيها ظاهرة ازاي. هقطع العجين بتاعي على طول، مش هسيبه يتخمر خالص. انا حاطه يعني كمية بسيطة جدا من الخميرة، ربع معلقة صغيرة من الخميرة ونص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وده اللي هيخلي لك النقشة بتاعة الكحك بعد ما تستوي ان شاء الله هوريها لك، مش هتروح منك خالص. الكحك بتاعنا مش عايزينه يتخمر خالص، الكحك من الحلويات اللي هي مش بتحتاج اي خميرة خالص. هعمل معاكي كام واحدة كده من الكحك علشان اوريك ان النقشة ان شاء الله مش هتروح بعد ما يستوى بإذن الله. شايفين ما شاء الله العجينة جميلة جدا. انا بحب استخدم الميزان، بوزن قطع الكحك بتاعي. الكحك عاملاه وزنه 24 جرام، لان طبعا عاملاه سادة مش هحشيه. لو انت هتحشيه هتخلي وزن القطعة بتاعة الكحك بتاعتك 20 جرام، مع قطعة الحشو 5 جرام. وده المقاس المناسب جدا للكحكاية كده، بحيث ان هي تحطها مرة واحدة كده في البق بتبقى جميلة جدا وصغيرة وشكلها جميل. خدت بقية العجينة بتاعتي وحطيت عليها كمية المكسرات كلها، ودي الطريقة بقى اللي هتخليكي ما شاء الله تقومي تعملي دلوقتي اي كمية كحك انت محتاجاها، هتعمليها في ثواني وانت واقفة. لا هنحشي ولا هننقش ولا هنقفل ولا هنعمل اي حاجة. خلطت كل المكسرات كده مع العجينة بتاعتي، وزي ما بقولك ما تعجنيش خالص. شايفة في الفيديو كده انا ما وقفتش الفيديو ولا سرعته، عشان تشوفي ازاي انا بلم العجينة بتاعتي وبحط جواها المكسرات، ما عجنتش خالص. خدي بالك من الموضوع ده، لان كل ما هتعجني الكحك بتاعك هينشف. حطيت كل المكسرات كده كلها مع بعضها، والطريقه دي عايزه اقولك سهله جدا جدا، هتخليكي تعملي اي كميه كحك في ثواني، مش هتاخدي وقت خالص، ولا هنحشي ولا هنقفل ولا هنخاف الحشو يخرج ولا اي حاجه. وبرضه لو انت حابه تحشي الكحك بملبن او عجميه او عجوه، هتعمليه زي ما تحبي. في المرحله اللي هي الاولى دي مش هتحطي المكسرات زي ما انا عملت كده. انا حبيت اعمل صنف جديد كده سريع. خدت كل العجينة بتاعتي قطعتها، وببدأ برضو أسيحها كده في إيديا شوية، لأن طبعا لما بتقطعي العجينة وبتسيبيها شوية بتشد معاكي. فبتاخدي قطعة كده قطعة قطعة بتسيحها في إيديك، بمجرد ما تضغطي عليها مرة أو مرتين كده العجينة بتاعتك بتسيح شوية وبتعرفي تشكليها. كورت كل الكمية بتاعتي في ثواني، مخدتش وقت خالص، برصها في الصاج. وعايزة أقول لك بقى على أهم خطوة، التسوية بتاعة الكحك. بالنسبة للكحك السادة ده بتسخني الفرن بتاعك على درجة حرارة 180. بتشغلي الفرن من تحت بس، وبتحطي الصاج في النص على الشبكة. بياخد من نص ساعة لساعة إلا ربع عشان ياخد اللون الذهبي الجميل ده. أما بيكون في أفران تانية بتكون أسرع، ممكن تاخد نص ساعة، لكن استحالة الكحك يقعد أقل من كده. في الحالة دي لو الكحك قعد معاكي أقل من نص ساعة، الكحك بتاعك هيكون مكتوم، وانت بتاكليه كده بتلاقيه بيلزق في البق. أما بالنسبة للكحك اللي هو المحشي، بتدخليه على درجة حرارة 200. الكحك اللي هو المحشي بيكون عايز درجة حرارة أسرع شوية، أعلى شوية، علشان لو سويناه على 180 الكحك بتاعك هينفجر، وهيفضل الحشو كده يغلي فيه، والحشو هيطلع منه والكحكاية هتنفجر منه. الكحك ما شاء الله شايفة النقشة بتاعته طالعة ثابتة وجميلة، وده طبعا عشان احنا ما كترناش المادة الرافعة في الكحك اللي هي البيكنج باودر والخميرة. حطيت نص معلقة صغيرة بيكنج باودر وربع معلقة صغيرة من الخميرة الفورية، والمعلقتين ممسوحين كمان مش مليانين. والكحك بتاعك كمان عشان يبقى ناعم وهش زي ما انت شايفة، أهم حاجة ما تكتريش سوائل. هما 50 ملي مية على النص كيلو، وكمان ما تبالغيش في العجن. الخطوتين دول مهمين جدا جدا ان الكحك بتاعك يطلع ناعم. والخطوة المهمة اللي انا قلتلك عليها كمان، عشان النقشة بتاعتك تطلع مظبوطة كده وثابتة، لو انت حابة الكحك بتاعك يطلع النقشة بتاعته ثابتة، ما تكتريش مادة رافعة، وكمان تكوري كل قطعة وقطعة. كل قطعة تكوريها تنقشيها على طول، لو انت هتستخدمي المنقاش او هتستخدمي البصام. يعني ما ينفعش تقطعي كل الكمية كلها مع بعضها كده وتحطيها ترصيها على الصاجات وبعد كده تبدأي تنقشي، طبعا ده غلط. النقشة بتاعتك برضو مش هتبقى مظبوط. ان شاء الله كل الخطوات وكل التكات اللي انا قلت لك عليها للكحك النهارده لو جربتيها هيطلع معاكي كحك ناعم وناجح ودايب. ما شاء الله اللي هيدوقه هيقولك ان هو جاي من بره. شايفين ما شاء الله شكله جميل جدا جدا. لما بترش عليه كمان السكر البودر
والطريقة اللي احنا قلبنا فيها المكسرات دي سهلة وسريعة، هتخليكي مش هتحسي ان انت عملت كحك اصلا. ان شاء الله اكون قلت لكم على كل الملاحظات اللي تنجح معاك الكحك، ولو في اي استفسار اكتبوا لي في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم باذن الله على طول. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد علينا وعليكم ان شاء الله، واسيبكم في امان الله واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.